بخير. جيسبر تكونوا دوزتوا الذكرى ديال المولد كيف بغيتو. جيسبر تكونوا دوزتوا لو ويكاند مزيان. بون لاندي. غبرت عليكم شي شويه باسكو كانت عندي واحد المناسبه عائليه سي بور سا. الوغ اليوم جيمغي بيان فو بارلي دو شوت دو شوفو، تساقط ديال الشعر، حيت بزاف ديال الناس اللي طلبوا هذه المساله هذه، واخا راه ديجا دايره اون فيديو عليها وديجا هضرنا عليها، مي بون ما فيها باس الا عاودنا سا نو بوز اوكان بروبليم. الوغ بالنسبه للناس كاملين اللي غادي يقول لك كان خوخي داوي كان داوا راسو، ولا واش هي شعر عقلي وغادي تهضر لينا على الشعر، ولا انتم عرفتيو ديك الهضره كلها ديالنا. بون مالوغوزمون المغاربه مازال فيهم واحد النوع كي ريزون دو سيت مانير. الوغ هاد الناس كلهم كنقول لهم شوفوا لا فيديو حيت تقدر تفيدكم pour la simple raison que التساقط ديال الشعر ولا الشعر خفيف ولا الشعر قليل، كاين تساقط اللي هو مرض، وكاين اللي عنده شعر خفيف من عند الله ديجا. دونك جو نو كومبران با. بحال اللي كتقولوا واش واحد غادي يهضر لي على السكر، واش غادي يداويني من مرض السكر هو فيه السكر باوي ça peut arriver. Donc en effet شعري قليل. Et en effet, je peux vous parler de chute de cheveux parce que شعري قليل من عند الله d'une part, et d'autre part تنقولوا سال مجرب ما تسال الطبيب. Et dans ce cas-là مجرب وطبيب. Donc non seulement je connais très bien le sujet du côté médical, mais je le connais aussi du côté humain. Donc voilà, regardez la vidéo, elle pourrait vous intéresser. Alors التساقط ديال الشعر عنده بزاف ديال الاسباب. كاين سبب اللي تيكون لي فلوفيوم تيلوجين سيزونيي ديال الفصول اللي في الخريف ولا في الربيع كيطيح الشعر، 100 شعره تطيح في النهار. هذيك مساله عاديه. بون كنقدروا نعاونوها بلو تريتمون باش ينقص داك التساقط ما يكونش كتير بزاف، مي بون سي با ميشون دو توت فاصون كدوز مع الفصول. ماشي هذا هو اللي كيقلقنا. اللي كيقلقنا هو التساقط ديال الشعر اللي كيكون دوريجين ميديكال، اللي كيكون عنده شي سبب عضوي. وهذوك الاسباب العضويه اللي تخلي التساقط ديال الشعر يكونوا كثار، ما بيناتهم كاين تكيس ديال المبيض كيف هضرنا عليه لا ديرنيير فوا، كاين مشكل ديال الغده الدرقيه دونك الناس اللي عندهم ان بروبليم دو غواتر، كاين مشكل ديال لي كارونس الناس اللي كيكون عندهم نقص في شي ماده، مثلا نقص في الحديد ولا نقص في الزنك ولا نقص في لا فيتامين دي ولا ان توكا بزاف ديال لي كارونس. وكاين الناس اللي عندهم تساقط ديال الشعر بسبب امراض بحال دابا مرض ديال السرطان اللي موراه كيديروا لا شيميو كيطيح الشعر ومن بعد ما كيبغيش يعاود ينوض. فلا ماجوريتي ديال الناس كينوض لهم، مي كاين اللي كينوض مي كينوض قليل. كاين التساقط ديال الشعر اللي بسبب داء الثعلبه اللي هو لا بولاد اللي هو من الجانب النفسي. كاين التساقط اللي كوزي بار لي مالادي اوتو ايمون، الامراض ديال المناعه بحال لو لوبوس اللي هو الذئبه الحمراء، بحال لو ليكان بيلير اللي كيخلي هاد البلاصه هذه كلها ترجع، كيولي واحد النوع ديال الصلع في هاد البلاصه القداميه وكيطيحوا الحجبان. دونك اون توكا كاين بزاف ديال الاسباب ديال التساقط ديال الشعر. انا اسكو جو بو فو دير الله يخليكم. دونك سي فري مزيان الواحد انه يجرب ديك الوصفات الطبيعيه حيت ما كاينش محسن منها ايتو الا ما كانش مرض. مي الا كانت حاله مرضيه راه يفو كونسلتي لو ميدسان باسكو هذاك التساقط كيولي غير ما بين الاعراض، راه سي با لا مالادي في حد ذاتها، هذاك غير الاعراض ديال شي حاجه يفو تريتي. سيتادير طونك ما داويناش السبب الرئيسي ديال التساقط راه كنبقاو غير كنضيعوا وقتنا وغير كنخربقوا الشعر غادي وكينقص حتى واحد الوقت كنوصلوا اننا كنشوفوا الجلده. دونك الناس اللي كيداووا كيديروا داكشي طبيعي وكيلقاو بانه راه ما خدامش وما عطاهم والو، سا سا غيان دو فوز شهر اللي درتو شهر شهرين 3 شهور عام عامين وما عطا والو صافي باسي اوتر شوز. الي فوار لو ميدسان كونسلتي، قلبوا على السبب، حيت دون تو لي كا راه الا ما عرفناش السبب ديال الاصل ديال المشكل منين جا راه كنبقاو غير كنضيعوا وقتنا وغير كندوروا في بلاصتنا وشي حاجه ما درناها. جو نو بو با فو بارلي دي ميديكامون ولا الدواء ولا نقول لكم اش ديروا، لان هذا الشيء راه بحال البحر، كل حاله بوحديتها وكل حاله الدواء ديالها في شكل وكل حاله والتحاليل ديالها ولا بريزون شارج كتكون كثيره. سي بور سا كو اشاك فوا تيقول لي شي حد راه شعري تيطيح عافاك عطيني شي شامبو، نقول له راه كان الحل الشامبو غادي يحل لنا المشكل، كل لاباس علينا. alors non, ce sont des maladies et il faut les traiter et il faut consulter. زعما ما كاينلاش تبقاو كتضيعوا في الوقت لانه الشعره اللي تحت
راه صعيب باش تعاود تخلف. دونك شحال ما كانوا عندنا العدد ديال البصيلات اللي عايشين مازالين كثار، شحال ما كنقدروا نسترجعوا مع لو تريتمون، وشحال ما تعطلنا شحال ما كيكون صعيب علينا باش نعالجوا. دونك نيزيتي با ا كونسلتي. بالنسبه للحوايج اللي هما طبيعيين اللي كيديروهم الناس بحال دابا الثومه والبصله، انا نقول لكم مزيانين، او كونترير سي تري بيان الا قدرتيو على الريحه ديالو والله سخر سي تري تري بيان. ولكن ديك الريحه اللي تيعطيو مورا ما كيعرق الواحد ولا مورا ما كيغسل راه انسوبورطابل. مي بون الناس اللي كيستحملوها سي تري بيان، لان بزاف ديال الدويات مصوبين هما في الاصل نيت من لامينكسيل اللي كيقدر يكون في بلوتو من لامينوكسيديل ولا لامينكسيل ولا لاستوميكسيدين، وهادو كلهم دي برينسيپ اكتيف اللي نقدروا نلقاوهم سواء في البصله سواء في الثومه سواء في مكونات طبيعيه. سينا الحوايج الاخرين اللي مزيانين، الحوايج كاع اللي كيخليو الدوره الدمويه الدور مزيان في جلد هذا الشعر، بحال القرنفل، بحال الحار، بحال الفلفله، هادشي كله كيقدر يدار مع الزيت اي سي تري بيان، لان الدوره الدمويه كينشطها اي اوتوماتيكمون كيعاون انه ينقص لنا من التساقط ديال الشعر. دونك وي نقدروا نديروهم، ولا باغ اكزومبل الزيت كنرقدوا فيها سكينجبير، ولا كاين بزاف ديال الوصفات الطبيعيه اللي مزيانين زعما ما نقولوش دون تو لي كا. اش غنقول لكم، الا ما نفعوش ما غيضروش، غير لو ميساج اللي بغيت نوصل لكم هو انهم الا ما نفعوش يفو با ساشارني ونمشيو نقلبوا على اسباب اخرين. اي بي كاين المشكل ديال التغذيه، باسكو كندورو حتى كنعيا وكنرجعوا دائما للماكله، باسكو الشعر ماشي غير جو بدا كيطيح بوحديتو، راه يا فورسيمون اون ريزون. وكنلاحظوا انه دابا سي لو مال دو سيكل، كلشي ولا شعرو كيطيح، لا ماجوريتي باش ما نقولوش كلشي، مي غالب ديال الناس، الاغلبيه ديال الناس بيتو شعرهم كيطيح، لان راه التغذيه ديالنا ما بقاتش مزيانه. سكر كيطيح الشعر، دونك ما كيتلائمش مع الشعر. دونك الواحد اللي شعره كيطيح خصو ينقص ما امكن في التغذيه ديالو ديال الحلاوه، هو دون طولي السكر ما مزيان حتى حاجه. دونك غير هذا سبب باش نزيدو نقصو. من تنقولوا السكر راه داخل فيه حتى لي سكرولون. دونك لي سكرولون بحال الطحين ديال الفورس ولا فرينه، من الاحسن نمشيو دائما لو بان كومبلي اللي بالنخاله ديالو، الزرع مطحون النخاله ديالو، تما غادي يعاوننا اكثر، لانه الخبز الابيض اللي كناكلو لا ماجوريتي ديال الناس ياكلو راه حتى هو كيتسبب في التساقط ديال الشعر، ودو موان كيزيدوا لي بات حتى هما ملي تيكونوا بويض يفو ميو بريفيري دي بات كومبليت. لو ري روز دونك من الاحسن يكون لو ري بران، هذاك اللي تيكون لونو مارون. ان توكا نردوا البال مع التغذيه ديالنا، نردوا البال مع الحوايج اللي فيهم مواد حافظه، اللي فيهم نكهه، اللي فيهم ملون. دونك هادشي كله راه سي با بون، لانه اللي ماشي مزيان الجسم كيخلي المناعه بحال اللي كتجهل، كتولي كتحارب، حيت كندخلوا لها دائما دي برودوي اللي ماشي ملائمين ليها. دونك لو كور اي سو ديفون، كيحاول يدافع على راسو على داك لي برودوي شيميك اللي كندخلوا له كنعطيوه، اي اوتوماتيكمون تيلمون تنهيجوا المناعه ديالنا كتولي كتحارب حتى الخلايا اللي مزيانين. دونك اوتوماتيكمون كيقدر يولي التساقط ديال الشعر اونتر اوتر. دونك المعلبات بصفه عامه خصنا نبعدوا منهم. منين تنقولوا المعلبات كاين واحد لا كاتيجوري ديال لي كونسيرف اللي الناس ما كيحسبوهاش في المعلبات، وانا ما فهمتش علاش. بحال الحليب ديال الكرتونه وراه معلب، راه داخل في لي كونسيرف، لانه فيه لي زاديتيف، فيه لي كولوران، فيه لي كونسيرفاتور، فيه بزاف ديال الحوايج. دونك باش يوصل داك الحليب يتحفظ في الكرتونه ويبقى ما خسرش مده واحد 6 شهور ولا عام، راه يفو سبوزي لا كيسيون. اي بي لي ياغورت ماشي غير الحليب، راه حتى لي ياغورت، حتى لو فروماج تارتيني. دونك هادشي كله خص الواحد يرد منه البال، ويحاول ما امكن يمشي لتغذيه طبيعيه بسيطه، زويته وزويتينات وخبيز وداكشي عادي، ما كاينش محسن منه. ودو سيت مانيير كنحافظوا على الجسم ديالنا ماشي غير على الشعر. فوالا جو vous souhaite une excellente journée وتهلاو في راسكم وخدموا مزيان. بون لاندي، بون ويكاند، اي جو ferai une autre vidéo اللي نهضروا فيها بلوتو على لو تريتمون اللي شعره قليل اش يدير باش يحاول يزيدوا واحد شويه.